الحمد لله اللي شت عيسى جا للبلاطو ويدافع على نادي تاعو، parce que ملي جا الشيخ الوليد، شو واحد دوك نولوا نعيطوا له الشيخ الوليد، ملي جا الوليد رؤساء الاندية والو، حتى في البلاطوات والو، جماعة معبد امون ما كانتش حاجة عجبته ولا وكاع صوالح عاجبينهم. تسمع البارح انا في الشروق محمد زرواطي جا ومش خدام، واش خدام ومنعوه، وطرني الامين العام ولا المسؤول الرابطة رئيس الرابطة منعو باش يدخل لغرفة الملابس. هو actionnaire، هو ال fondateur déjà، هو من مؤسسين النادي تاع الثورة. وانا كنت حاسبه، والله لا كنت حاسبه خبزيست ما يهدرش. عجبني، ها عجبني parce que جا انتقد حاجة داروها له، انتقدها وقال له ودي بالك الثورة اخطيك منها، وانا خطيني المقدمة الاولى خليني منها. سمعوا في الاخير واش يقول الوليد صادي، واش يقول له، وسمعوا مليح معايا واش يهضر. انا ما عنديش عوده كره القدم، ما عنديش رغبة. اليوم راك وما لما نبغي نقول الامين العام تاع الفيدرالية نقول له ما تنايش دايما، ما هي دايما حتى لحد، اقولها لحد. لماذا هذه الرسالة؟ لماذا هذه الرسالة؟ هو صادي. أه؟ ممكن توضح. انا نعرفهم مليح ملي كانوا معارضين، نعرفهم ملي كانوا معارضين. ملي كانوا معارضين كانوا يجونوا ويريحوا معايا، نعرفهم. هل شبيبة الثورة اليوم راهو لو دامت لي قبل ولا لحقته هو. وهل الشيخ زرواطي، هل ترى انه شبيبة الثورة اليوم راهو من الفرق المهدده؟ مهدد بعبد الشارف هو وليد صادي، مهدد واحد. لماذا؟ مهددين parce que ما يبغوش يحب زرواطي. صح زرواطي ماهوش موجود. بغا يتخلصوا منها من كل ناحية، طيب باش تقطع كاع السمية تقطع. يعطيك الصحة، شكرا جزيلا لك يا محمد زرواطي، شكرا جزيلا لك. يعجبني فاش عجبني ما يطلق حتى واحد، هو اي رئيس ولا راه مسؤول رابطة ولا مسؤول في كرة القدم ويزغد معاه يتيري عليه، ما حتى جمال يتيري عليه، لا راكم حاصين. انا انتقدته parce que دخل في الامور التقنية، بصح اليوم اللي عجبني فيها نعرفهم مليح، امين العام والوليد صادي نهار اللي كانوا في المعارضة كانوا يجمعوا معايا، نعرفهم مليح، يعني يعرفهم واش داروا باش وصلوا. surtout الوليد صادي، يعرف الوليد صادي كي دار وصل، ويعرفوا شا هي الطريقة تاعو، طريقه العمل ولا كيفاش يدير يخدم. وراه قال له بالك ما تضر بالثورة ما تضر بيا، وراه قال له باللي اودي مسؤول الرابطة راه مخالف القانون، parce que علاه راه intérimaire يقعد عام ونص راه خدام، واش من القانون اللي راه يطبق فيه، واش من المادة اللي طبقها عليا. غير داروا هو بالنسبة ليها محمد زرواطي هو موش مريض، حتى راه سقسى للمستشار القانوني تاع الثورة باللي القانون راه في صالحك، تقدر تدخل لغرفة الملابس ولا تدخل dans le tunnel ولا تدخل للستاد ولا parce que t'es un fondateur. هو منعو، واللي منعو intérimaire، وراه عالم وقال له باللي يا ودي واياكم ونعرفكم مليح. هذه اللي فاش عجبني، نعرفكم مليح وكنتوا تجمعوا معايا نهار اللي كنتوا في المعارضة، دروك على بالو واش كانوا يديروا، راك فاهم. دروك هذه ما تبغيهاش كيما الحسين جناد وكاع ما يبغيهاش، ما تعجبوش. نعرفكم مليح وبالكم الثورة وبالكم محمد زرواطي. وانا قلت لكم انتقدته شفتوا هناك يروح كاع مليون. عجبني في هذه تاع نعرفك الوالد، ما عندك ما تخلعني ونعرفك كي داير. وهو جا قال له راهم باغيين يبعدوني كاع على كرة القدم parce que انا ننتقدهم، parce que انا نقولها لهم. وذاك الصحفي قال له ودي راهي مليحة، واش مليحة؟ قال له مليحة ربي يخطيك انت مليحة. قال له parce que اللي راهم يجوا للبلاطوات وبصح اللي راهم يجوا للبلاطوات الخبزيست وراهي الحالة هايلة وراهي ناشطة وراهي تدور علامة والاندية ما باينين. وقال لك زرواطي يعرفهم، ها قال له راهم الناس ها ساكتين ضاربين النحو خلاص، كل tout va bien tout va bien. وهكا قالها له بلي راهم شادين الطريق تاع tout va bien. وزرواطي قالها له انا لا انا كاينه حاجة ننتقدها. حنا شفناهم ينتقدوا الرؤساء، انا تمنيت ننتقد الرئيس كيما كانوا ينتقدوا الولا، كيما انتقدوا الولا. علاه الولا انتقدوهم وهذا ماهمش ينتقدوا فيه. وزرواطي على بالو كاين اشياء على ماهمش ينتقدوا فيه. oui نحن نعرفوا كيما علي كي داير ولا رئيس معبد امون، هذوك نعرفوهم كي دايرين، كي يديروا يتمشاو با يقولوا باع، نعرفوهم كي دايرين هذوك. راك فاهم؟ راك فاهم؟ ها بنت هبه راه فاهم زرواطي كان يلمح باللي يا ودي نكشفكم، تقووا على الثورة نكشفكم. بصح هي زرواطي انا تمني تكشف هذا، تهددهم هكذا وتهدد وكاع ما كان والو، شغل ما درت والو. انا بغيتك تكشفها. قال شتا داروا، شتا كاين، قولنا شتا كاين. هاو انت تجي هكذا وتقولنا لا لا، افضحهم مادام راهم يخسروا في الكره الجزائرية وراهم يدمروا في الكره الجزائرية والتنظيم راه سيء. على ما تفضحهمش؟ هاو فضحهم، هاو فضح. على ما تفضحش؟ انا ماذا بينا تفضح. ما احنا على بالنا هذوك صحاب اللي راهم يجوا، هذوك الخبزيست هذوك على بالنا بهم، que ce soit الرؤساء اللي complices ولا اللي اصحاب البلاطوات complices. بصح انت اليوم عجبتني، انا على بالي على وقال له ما حتى مادة تعطي الحق للرئيس الرابطة باش يمنعني ما ندخلش. déjà intérimaire، و intérimaire يقعد عام ونص. ايه وجاي من الدار. وزاد قال له زرواطي راه مسقسي عليها، انا ما عنديش المعلومه، راني ندي في المعلومة تاع زرواطي. يعني اللي كان رئيس الرابطة تاع الدرجة الثانيه، اللي كان مسؤول في الدرجة الثانيه، ما يقدم، ماهوش مؤهل باش يخدم هذه المدة هذه، مش غير مؤهل باش يخدم في الرابطة الاولى. زرواطي راه يهضر، راه ماشي انا. الفريق المحترف صح يقعد عنده mandat تاع 2 ans، يقعد محترف كي يهبط للدرجة الثانيه. اما المسؤول كي يكون في الدرجة الاولى ويهبط للدرجة الثانية غير مؤهل، ماهوش، c'est pas pareil. وزرواطي راه يأكد فيها، وانا جاب لي ربي راه استشار كاش راجل يفهم في القانون ولا عنده القانون ولا مستشار قانوني. راني نتبع انا في المعلومات تاعو ماشي المعلومات تاعي. mais عجبتني زرواطي، عجبتني مليحه. هكذا faut critiquer، ننتقدو. انا نشوفوهم احنا اصحاب الخبزيست اللي ماهمش يجوا ينتقدوا، tout va bien. حتى ذاك الصحفي قال له كل شيء راه مليح، قال له كل شيء راه مليح هكذا، قال له زعما كي قال له راهي الهايله هايله، قال له عندك انت راهي هايله، على بالو على راه يقول هايلة، و même هو فاق له، زرواطي راه فايق له باللي هو على راه يقول هايله، على بالو علاه، على بالو comment ça marche زرواطي. parce que راهو قال لصادي، قال له نعرفك كي انت كي الرابطه، مسؤول الرابطه، كي الامين العام، نعرفكم نهار اللي كنتوا في المعارضه، نهار اللي كنتوا تجمعوا معايا، تاع نهار اللي كانوا يسخنوا زرواطي، parce que ما كانوش يهضروا. بصح باينة وقالها لهم، راك فاهم؟ راه قايل لهم، قابض عليهم صوالح باللي كنتوا تدمروا فيا ولا كنتوا تقولوا لي يهضروا وقولوا، وضروك لا لا ما نقولش، لا لا نقول. إيه برافو، يا بابا bravo bravo زرواطي برافو، يعطيك الصحه. voilà، continue continue زرواطي continue هكذا. oui، الانتقاد البناء هكذا باش نطوروا كرة القدم، ماشي السكوت اللي يطور كرة القدم. لا لا، السكوت ما يطورش كرة القدم، هو هذا الانتقاد هو اللي يطور كرة القدم، الرأي والرأي الآخر، ومن بعد نصيبوا الحلول. أما هذيك tout va bien ما تصيبش الحلول.